ازيكم عاملين ايه يا احلى متابعين في الدنيا منوريني في قناتي مطبخ سومي. النهارده فيديو جديد هنعمل مع بعض كحك العيد، بس مش اي كحك، كحك زمان بالظبط، بمقادير مظبوطة وخطوات كلها سهلة وبسيطة، وهنشوف هنعمل ايه بالظبط. تقدري تقولي إيه الكحك اللي احنا هنعمله النهارده بطعم وريحة زمان. هنعمل الكحك المقدوح الدايب دوب. هنقول مع بعض في الفيديو النهارده كل تكاته وكل اسراره، وازاي يطلع معاكي كحك دايب كده وناعم ويقطم وانتي بتاكليه، زائد طعم جميل جدا، طعم زي ما بقولك طعم زمان وريحة زمان. يلا بقى نبدأ ونقول بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف هنعمل ايه. خطواتنا سهلة جدا وبسيطة ومعروفة، بس بتفترق من كحك لكحك. اول حاجة هتجيبي الخميرة بتاعتك وعليها 3 معالق سكر، ومقدار الخميرة هيكون معلقتين خميرة، وهتقلبيهم كويس جدا. هتحطيهم في ربع كوباية مية، ودي هتبقى المية بتاعة الكحك اللي احنا هنعجنها بيها يعني. وهقلبها كويس جدا لحد ما السكر يدوب. انا اول حاجة بعملها الخميرة عشان اختبرها اشوفها كويسة ولا لا. ركنتها بقى على جنب معبال ما تخمر شوية، معبال ما اجهز بقية الحاجة. جبت كيلو دقيق، والدقيق يكون نوع كويس، وتكوني كمان نخلاه. هنحط الدقيق وهنحط عليهم 3 معالق سمسم، ويكون السمسم تجيبيه متحمص جاهز او هتحمصيه في معلقتين سمنة. وهتحطي معلقتين كبار من ريحة الكحك. ريحة الكحك يا جماعة ما تقللوش منها، وما تكتريش في نفس الوقت عشان ما تغمقش الكحك، بس ما تقلليش لان هو اللي بيدي طعم للكحك. حطينا ذرة ملح، وبعد كده هيبقى معايا السمنة. والسمنة بتاعتك تكون مدقوحة، مهم جدا ان هي تكون مدقوحة. وهنقلبها كده، بس تقلبي بحاجة عشان ما تتلسعيش. السمنة المدقوحة بتدي طعم حلو للكحك، بيقعد معانا فترة أطول عن الكحك البارد، الكحك اللي على البارد. دي تركة مهمة جدا ان انتي تقدحي السمنة زي ما قلتلك، بتدي تحميصة للدقيق. هتقلبي كده لحد ما السمنة والدقيق يدخلوا في بعض. السمنة اللي استخدمتها كانت سمنة فلاحي بقري. لو عايزة تخلطي ما بين السمنة الفلاحي الجاموسي مع البقري، اخلطيها، بتدي برضو طعم حلو، بس تكون مقدوحة كده. بقى برد معايا شوية، فعشان كده قلبته بإيدي. الكحك ما بيتعجنش، بيتقلب. الخميرة كانت خمرت معايا وجهزت، فنزلت بيها. طبعا لما بتدخلي سوائل على العجينة بتبتدي تتقل معاكي كده شوية وتلف. كملت تقليب بقى عشان كله يدخل في بعضه. بصي العجينة ابتدى شكلها يختلف، ابتدى تتقل معايا وتبقى شكل عجينة. هتقلبي بقى كده لحد ما كله يبقى داخل في بعضه. بصي برضو العجينة لسه ما كملتش، ناقصها حاجة، ناقصها كوباية لبن. هتنزلي على اللبن واحدة واحدة، مش هتنزلي بالكوباية كلها، هتنزلي بنصها وبعد كده تقلبي. زي ما تعودنا في اي حاجة بنعجنها ما بننزلش بنسبة السوائل كلها. انا كان معايا كوباية لبن بارد او حليب، فنزلت بيه نصها، وبشوف بقى بختبر العجينة لسه بتفرول، فعايزة لبن تاني او عايزة سوائل تاني. حطيت بقى بقية كوباية اللبن وهعجن واشوف. زي ما قلتلك العجينة مش بتتعجن، عجينة الكحك بتتقلب بس كده. هي زي زمان كانوا بيقولوها تبسي الكحك مش تعجنيه. تبسيه يعني تقعدي تقلبي فيه كده، بحيث ان كله بس يدخل في بعضه من غير ما تعجنيه. المهم قعدت ابس في الكحك كده واشوف هو عايز حاجة تاني ولا كده تمام. كده مقدرنا كلها مظبوطة. وهنشوف العجينة بتاعتنا. بتاخدي بقى قطعة من العجينة كده وتشوفي العجينة لما معايا ومظبوطة. جربت بالمنقاش بتاعي لقيتها تمام، ما بتطلعش في المنقاش، تبقى العجينة بتاعتك كده مظبوطة. غطيتها لمدة 10 دقايق، 10 دقايق بس، العجينة تهدى معاكي. وتكوني مغطياها بحاجة نظيفة عشان ما تنشفش منك او تشقق او تعمل وش يعني. فتكوني مغطية العجينة عشان تحتفظ بدرجة حرارتها شوية. هتكوري بقى نسب معينة كده على قد الكحكاية اللي انت هتعمليها، وبفضل الكحكاية تكون صغيرة، يعني تكون قطمة والتانية وخلاص، مش كحكاية كبيرة.
كده بقى كورت وابتديت انقش النقشة اللي انت عايزاها. عايزة اقولك العيد وفرحة العيد، يعني هاتي ولادك ولميهم حواليكي ويغسلوا ايديهم طبعا كويس، واقعدي انقشي انت وهما. العيد زمان كان كده، بنفرح الولاد، فعادي هاتيهم حواليكي ولميهم حواليكي وفرحيهم بكحك العيد. مش مشكلة ينقشوا نقشتهم، أول مرة بتطلع حلوة، وحشة تاني مرة بتتظبط، وكل واحد بيبقى فرحان ان هو عمل الكحكاية دي. المهم انا ما عملتش اي حشوة للكحك بتاعي، لاني ما بفضلهوش محشي. احنا ما بنحبهوش قوي محشي يعني، فحشيته بعين جمل بس، من غير عجوة او من غير ملبن ومن غير عجمية. هنرجع لموضوعنا بقى. وانتي بتنقشي اختاري منقاش بيكون كويس طبعا. مش كل المناقيش بتنقش كويس، بيبقى في منقاش كده من ضمن 15 مناقيش هو بيطلع الكحكة مظبوطة. اختاري المنقاش كويس. وفي ناس بتستسهل وبتحب تجيب البصامة وتبصم، بس بعد كده لما الكحكاية بتخش النار او الفرن، البصامة دي بتسيح او الرسمة بتسيح على بعضها، فالكحكاية ما بيبقاش ليها شكل. فبفضل ان انتي تنقشي كمان زي ما بقولك، اما بتنقشي بتحسي بالكحك وفرحته. النقشة كده نقشة بسيطة خالص. لو عايزين اعمل لكم فيديو عن النقشات اعمل لكم، اكتبولي في الكومنتات ان انتوا عايزين نقشات الكحك وانا اعمل فيديو مخصوص لاشكال نقشات الكحك، وما يبقاش طويل عليكم، فيديو للنقشات بس. انا زي ما قلت لكم عملت لكم كده نقشتين في الفيديو ده او 3. اللي ما عندهمش بقى بصامة ولا منقاش، مش هنحتار بظهر السكينة كده، وهتشققيها مربعات في عكس بعضيها، تبقى مثلثات زي ما انت شفتي كده. ودي نقشة تانية اللي انت بتعملي 3 صفوف بالعرض و3 صفوف بالطول، بداير ما يدور بقى للكحكة. وهتفنني بقى في النقشات، لو عايزة تخليها نقشة واحدة تستمر عليها براحتك. هدخله بقى الفرن على درجة حرارة 180 من فوق ومن تحت، وهو يبقى في الرف الأوسط. وأول ما يستوي من تحت، هو هيستوي من تحت الأول، بعد كده اطفي من تحت وشغلي من فوق بس، هيطلع معاكي بالشكل اللي انتي شايفاه ده، مستوي من بره ومن جوه وبقى تمام كده. الكحك معايا المظبوط، بص سواه عامل ازاي، فوق زي تحت بالظبط. هتجيبي بقى السكر البودرة المطحون بتاعك وهترشرشي كده على الكحك بتاعك، ودوقي طعمه بقى وابقي ادعيلي. الطريقة المظبوطة لعمايل الكحك، طريقة جدتي بقى وطريقة زمان لا يعلى عليها. قلنا لكم كل أسراره وكل تكاته، ويا رب يعجبكم. في طريقة تانية وخطوة تانية للكحك، بس ده للكحك الدايب قوي. في ناس عشاق للكحك اللي هو بيدوب في بقهم، والكحك دوت ما بيقعدش لمدة أطول. فلو عايزيني أعمله لكم برضو اكتبولي في الكومنتات. كحك دايب. لو لقيت تفاعل على الفيديو ده ولايكات كتير هنزله لكم الحلقة الجاية. كل سنة وانتم طيبين، وأشوفكم على ألف خير.